السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه النهاردة؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنعمل مع بعض الكبدة العصافير بطريقة مختلفة ولذيذة جدا، يا رب تعجبكم ان شاء الله. لو اول مرة بتتفرجوا عليا انزلوا يلا اعملوا لي اشتركوا في قناتي وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم مني كل فيديوهاتي الجديدة، واكتبوا لي كومنت لو الوصفة بتاعتي عجبتكم. بديها كده عصرة ليمون على الوش بيخلي طعمها تحفة جدا. يلا نشوف مع بعض هنعمل ايه. معايا اول حاجة انا كنت جايبة كيلو كبدة على كلاوي، قطعت نصه كده وهشيله، ومعايا النص التاني هقطعه معاكم. معايا الاول الكلاوي بتاعتي هقطعها شرايح رفيعة، مش هخليها تخينة عشان ما تاخدش مني تسوية، تستوي زي تسوية الكبدة. شايفين بقطعها شرايح رفيعة ازاي؟ معايا بقى الكبدة بتاعتي هقطعها برضو شرايح رفيعة. انا بخلي الكبدة بتاعتي تجمد في الفريزر الاول قبل ما اقطعها عشان اتحكم في التقطيعة بتاعتها تكون رفيعة معايا. كده انا بشيل اي عروق في قلب الكبدة، بشيلها تماما عشان ما تخليش الكبدة تشد معايا، واقطعها شرايح رفيعة زي ما انتم شايفين كده. تنزل في السمنة بتاعتنا او الزيت، ما بتاخدش مني اي وقت، اكل حقيقي ما بتاخدش اكتر من 5 دقايق. يا رب تجربوها ان شاء الله وتعجبكم الوصفة ديت. هقطع الكمية بتاعتي كلها، انا هعمل نص كيلو والنص التاني هغلفه بالستريتش وهشيله في الفريزر لمرة تانية. كده خلاص انا قطعت الكمية بتاعتي كلها. يلا نشوف الخطوة التانية. معايا هنا طاسة سخنة، معايا معلقة كبيرة من فلفل اسود حصى، معلقة كبيرة من كمون الحصى. هنزل بالفلفل بتاعي الاول، هخليه يطقطق كده على النار وهشيله. نزلت معايا بالكمون، معايا طاسة سخنة، الكمون مش هياخد معايا اي وقت خالص. تقليبه كده في السريع، حطيته في الهون، حطيت معلقة ملح ومعايا 5 فصوص توم، فلفل احمر، وربع معلقة صغيرة من الجنزبيل. هنزل هنا بالزيت بتاعي، انا حطيت حتة ليا تسيح مع الزيت، اللي مش حابب الليا ما يضيفهاش، بس الليا بتطعم الكبدة قوي. انا بسيبها تسيح وبشيلها. هنزل معايا بالكبدة بتاعتي بقى، هقلبها بسرعة. لازم يكون المادة الدهنية بتاعتي سخنة جدا علشان الكبدة ما تنزلش مني مية ولا دم وتستوي معايا على طول. هنزل بالثوم بتاعي اللي احنا دقيناه، الخلطة الجميلة دي طعمها حلو قوي، بتدي فليفر تحفة جدا. ان احنا نخليه حصى وندقه مع الثوم ونحمصه الاول، ده بيدي فليفر حلو جدا جدا، تاخدش مني اي وقت خالص. نقلبها كويس عشان كلها تستوي. هنزل معايا بفلفل رومي مقطعاه مكعبات صغيرة، بعد كده هضيف فلفل اخضر حراق واحمر. الاحمر بتاعي بارد مش حراق، عشان كده انا ضفت اخضر كمان. ما تقلقوش هي مش سبايسي طبعا، لو حابين تضيفوا سبايسي اكتر انتوا زي ما تكونوا حابين. خلصت الكبده بتاعتي حلوه جدا، ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. شايفين شكلها حلو ازاي؟ نديها بقى عصرة ليمون كده على الوش بيخلي طعمها تحفة جدا جدا جدا. استنوني بقى كده ان شاء الله في وصفة جديدة. مع السلامة.